سبحان الذي تعطف بالعز وقال به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي المجد والكرم سبحان ذي الجلال والإكرام سبحان ذي الجبروت سبحان ذي الملكوت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان من عز فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع سبحان من دبر الأمور سبحان من دبر الأمور وعلم هواجس الصدور سبحان من نور النور فشعشعه سبحان من أجرى الماء فأنبعه سبحان من قدر الرزق ووسعه سبحان من سن الدين وشرعه سبحان من لا شريك له ولا إله معه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله مداد كلماته سبحان الله زينة عرشه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله عدد خلقه سبحان العزيز الذي لا يرام الجبار الذي لا يضام ذي الجلال والإكرام الملك القدوس السلام سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان من جعل في السماء بروجا وفي الأرض رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار سبحان من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى السماء بناها والأرض طحاها والنفس سواها فألهمها فجورها وتقواها سبحان من صب الماء صبا ثم شق الأرض شقا فأنبت فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا سبحانك يا ربنا ما أكرمك وما أعظمك وما أحلمك وما أعظم جودك وما أكثر عطائك كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكرنا وكم من بلية ابتليتنا بها قل لك عندها صبرنا فيا من قل عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا ويا من قل عند بليته صبرنا فلم يخذلنا يا من رآنا على المعاصي فلم يحرمنا يا من رآنا على المعاصي فلم يحرمنا تتودد إلينا بالنعم ونتبغض إليك بالمعاصي ولكن الثقة بك حملتنا على الجرأة عليك اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا صالحا زكيا ترضى به عنا اللهم عاملنا بإحسانك وتولنا برحمتك ولا تحرمنا بذنوبنا عفوك اللهم واهدنا
بنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور يا عزيز يا غفور. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم واغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد ونقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم وأعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم واجعلنا لك ذاكرين لك شاكرين لك مطواعين لك مخبتين لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا وطهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فأنت تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بعبادك فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك. اللهم حببنا إليك اللهم حببنا إليك وإلى ملائكتك وجميع خلقك. اللهم واجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلينا وأموالنا وأولادنا ومن الماء البارد على الظمأ برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم واكشف الغمة عن هذه الأمة
الأمة واجمع قلوبها على الكتاب والسنة يا ذا الفضل والمنة يا ذا الفضل والمنة يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وأزل عنا الغلا والوباء والربا والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وأصلح نساء وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهن الإيمان وزينه في قلوبهم. اللهم ردهن إليك ردا جميلا. اللهم وزينهن بالعفاف والحشمة والحياء. اللهم واحفظهن من أن يفتن أو يفتن يا رب العالمين. اللهم واحفظ شبابنا المبتعثين والمبتعثات. اللهم واحفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وقهم شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم واحفظ عليهم دينهم ودنياهم وأعراضهم يا رب العالمين. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأمن والأمان ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا. اللهم من أرادنا وأراد إسلامنا وبلادنا وولاتنا وعلماءنا وأنفسنا بسوء اللهم واكفناه بما شئت. اللهم واكفناه بما شئت. اللهم إنا نعوذ بك من شره وندرأ بك في نحره. اللهم واحفظ علينا أمننا وإيماننا. اللهم واحفظ علينا أمننا وإيماننا. اللهم واحفظ رجال أمننا. اللهم واحفظ رجال أمننا. اللهم واحفظ رجال أمننا واحفظهم من كل ما يكاد لهم. اللهم واجزهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء. اللهم ما سألناك من خير فأعطنا وما لم نسألك فابتدئنا. اللهم ما قصر عنه علمنا ولم تبلغه مسألتنا من خيري الدنيا والآخرة فإنا نرغب إليك فيه ونسألك إياه. نسألك أن تجود علينا بجودك وأن تعمنا بفضلك وكرمك ورحمتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.